تخيل أن يتم تجميد كل أسعار المنتجات في بلدك في كل شيء متعلق بالمال لمدة 30 سنة، وراتبك الشهري لا يتغير أبدا، وحتى سعر وجبات الطعام في الشوارع يبقى كما هو عليه، وسعر الفائدة على الرهن العقاري الخاص بك أقرب إلى الصفر. حسنا، قد يكون هذا مدهشا للبعض، ولكن هذا هو الواقع في اليابان. فلقد اعتاد اليابانيون على بقاء أسعار كل شيء على حالها إلى حد كبير عكس بقية دول العالم. فتخيلوا أن سعر تذكرة المترو في مصر قبل 10 سنوات كان بجنيه واحد، واليوم أصبح 15 جنيه. ونفس المسألة نجدها في تركيا والسعودية وغيرها من البلدان إلا اليابان. وللأمانة لم يكن الأمر دائما على هذا النحو في اليابان. فمنذ نهاية الحرب العالمية الثانية كان الاقتصاد الياباني يشهد تضخما في الأسعار إلى حدود أواخر الثمانينات من القرن الماضي، حيث استقرت الأسعار والرواتب وكل شيء متعلق بالمال، إلى أن قرر البنك الياباني مؤخرا أن الوقت قد حان لإنهاء تجربته الأخيرة والخروج من أسعار الفائدة الصفرية لأول مرة منذ 2007، حيث قام بنك اليابان برفع أسعار الفائدة، ما أدى إلى انتهاء أسعار الفائدة السلبية المستمرة لسنوات. فكيف قررت اليابان إدارة اقتصادها بشكل مختلف تماما عن بقية العالم؟ وكيف يمكن أن يؤدي هذا التحول الهائل إلى تعطيل الحياة اليومية في جميع أنحاء اليابان؟ وكيف يمكن هذا أن يؤثر على الاقتصاد العالمي بوصف اليابان ثالث أكبر اقتصاد في العالم؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث لم يكن هذا الركود دائما في مرحلة ما من تاريخ اليابان. لقد كان الاقتصاد الياباني ينمو بسرعة كبيرة لدرجة أنه بدا وكأنه على وشك تجاوز الولايات المتحدة بعد الحرب العالمية الثانية، حيث حققت اليابان ما يسمى بالمعجزة الاقتصادية من الستينات إلى أواخر سبعينات القرن الماضي، لأن الطبقات المتوسطة كانت تتوسع في أواخر الثمانينات بشكل كبير، لدرجة أن الاقتصاد الياباني أصبح يمثل حوالي 10% من إجمالي الاقتصاد العالمي. وكانت اليابان على صغر مساحتها التي تعتبر أقل من دولة ليبيا وموريتانيا بمراحل ثاني أكبر اقتصاد في العالم حينها، متجاوزة بذلك دولا مهمة مثل الاتحاد السوفيتي وألمانيا وفرنسا وبريطانيا. في ذلك الوقت كان الكثير من اليابانيين يمتلكون نقودا أكثر من أغلب شعوب الأرض، وكان الإنفاق المتهور حينها هو القاعدة. وبحلول نهاية الثمانينات كان سوق الأوراق المالية في اليابان يشهد ارتفاعا مستمرا ليصل إلى مستويات قياسية، وهذا التضخم في الأسعار أدى إلى ارتفاع أسعار العقارات بشكل جنوني. فعلى سبيل المثال قيل أن القصر الإمبراطوري في طوكيو يعادل سعره سعر ولاية كاليفورنيا. تخيلوا أن هذه الولاية الأمريكية مساحتها أكبر من اليابان، واقتصادها هذا يعادل اليوم تقريبا كل اقتصاد اليابان. فقد تخيلوا حجم التضخم الكبير الذي شهدته اليابان حينها. ليس هذا فحسب، بل رفع بنك اليابان أسعار الفائدة بشكل حاد في عام 89 في محاولة للحد من المضاربة وخفض التضخم، كما قامت الحكومة بإجراءات حمائية لخفض مؤشر أسعار أسهم قطاع العقارات إلى النصف من قيمته. ونجحت الحكومة في هذا، وانخفضت أسعار العقارات إلى النصف تقريبا، وانخفض مؤشر نيكي إلى النصف. ولكن هذا التراجع لم يدم لفترة وجيزة، بل استمر لفترة طويلة أجل، وأصبح حالة نادرة في الاقتصاد العالمي. صحيح أن الحكومة اليابانية كان هدفها كبح جماح التضخم، لكنها بدلا من ذلك أرسلت الاقتصاد إلى حالة من الجمود الشديد لم يشهد اليابانيون مثلها أبدا طوال تاريخهم. إن تجربة نمو الأجور والتضخم لمدة 3 عقود تقريبا عود اليابانيين على نمط عيش واستهلاك معين يقوم على الإنفاق والإنتاج، ولكن هذا سيختلف مع بداية سنوات التسعين، حيث توجهت اليابان إلى أحد أصناف الاقتصاد الكلي الأكثر شذوذا في العالم الرأسمالي من أجل العيش بدون تضخم، ما يجعل الناس يعتدون على أسعار المنتجات. فمثلا سعر القهوة ب1000 ين ياباني سيبقى بهذا الثمن حتى بعد 20 سنة، وهذا يبدو جيدا للبعض، ولكنه على المدى الطويل سيؤدي إلى انهيار اقتصادي بسبب ارتفاع مواد الخام التي تأتي من خارج اليابان، لأن اليابان بلد قزم جغرافي ليس له ثروات باطنية ذات قيمة مثل النفط والغاز والمعادن، ما يجعله مضطرا لاستيراد كل تلك السلع
بأسعار غير مستقرة لأنها في كل سنة ترتفع، ومع هذا فيجب أن تبقى جميع المنتجات في اليابان بنفس السعر، وهذا أمر شبه مستحيل، ولكن اليابان نجحت في هذا طوال 30 سنة. وحسب أغلب الخبراء اليابانيين فيمكن أن يساعد التضخم في دفع النمو الاقتصادي لأي دولة من خلال الحفاظ على تناقل الأموال في جميع أنحاء مفاصل الاقتصاد والخروج من معدلات التضخم الصفرية الموجودة في اليابان، ولكن يجب أن يكون التضخم في حدود 2% وهو الرقم الطبيعي، ما يعني أن أسعار كل المنتجات في اليابان سترتفع سنويا بنسبة 2%. ولكن كما ترون من اللون الأصفر ظل التضخم في اليابان أقل من ذلك لفترة طويلة، ما أدى إلى بروز عدة مشاكل في الاقتصاد الياباني. لذلك اتبع بنك اليابان الخطة النموذجية للبنوك المركزية على مستوى العالم في مثل هذه الأزمات، وهي رفع سعر الفائدة. يمكن أن ترى على سبيل المثال قيام بنك الاحتياطي الفيدرالي الأمريكي بخفض أسعار الفائدة للتعامل مع تداعيات الأزمة المالية في عام 2008، لكن بنك اليابان أبقى على ذلك لأكثر من 20 عام بخط ثابت تقريبا، لكنه لم يساعد في رفع أسعار الفائدة. وحينما خرجت اليابان من الانكماش الاقتصادي في عام 2013 قرر بنك اليابان أن يفعل شيئا جذريا مرة أخرى، فقد أدخل سياسة التيسير الكمي والنوعي، وهي خطوة غير تقليدية حيث يقومون بشكل أساسي بطباعة الكثير من النقود وضخها في السوق عن طريق شراء سندات الحكومة اليابانية بقوة، وقد نجح ذلك في بداية الأمر، ولكن بعد هذه الخطوة واجهت اليابان انكماشا مرة أخرى بعد عامين. لذا عاد بنك اليابان إلى صندوق الحيال الخاص به في عام 2016 حيث اعتمد أسعار فائدة سلبية، وهي خطوة أحدثت انقساما بين الاقتصاديين، وكان الهدف الرئيسي هو ردع الادخار ومعاقبة البنوك التي اكتنزت الأموال النقدية، لكن ذلك لم يحدث. فاعتماد أسعار فائدة سلبية يعني حرفيا نقص قيمة الأموال المودعة في البنوك. فلو وضعت $1000 في بنك ياباني و$1000 أخرى في بنك تركي، فإنه بعد سنة سيصبح لديك $990، أي خسرت $10، بينما $1000 التي وضعتها في تركيا والتي سعر الفائدة فيها حوالي 30%، فإنه بعد سنة سيصبح $1000 حوالي $1300، أي ربحت $300 عكس اليابان التي خسرت فيها $10 من قيمة مالك. وهذا هو تبسيط سعر الفائدة. بالتالي كانت اليابان تراهن على أن يقوم اليابانيون بسحب أموالهم من البنوك وإدخالها في العجلة الاقتصادية، ولكن لم تنجح رغم أن اليابانيون يخسرون حقا حينما يودعون أموالهم في البنوك. لهذا اخترع بنك اليابان شيئا يسمى بالتحكم في منحنى العائد. إن التحكم في منحنى العائد هو محاولة يتحكم بها بنك اليابان ليس فقط في أسعار الفائدة قصيرة الأجل، ولكن أيضا في أسعار الفائدة طويلة الأجل، حتى لا تضطر الشركات والأسر إلى القلق بشأن التقلبات الاقتصادية في أسعار الفائدة، حيث يمكن أن تبقى أسعار الفائدة منخفضة من خلال التهديد بشراء السندات دون الاضطرار دائما إلى شرائها، الأمر الذي لا يزال إلى الآن دون حل جذري للمشكلة التي تعاني منها اليابان، حيث لم تتمكن الشركات من العثور على طرق مربحة كافية لاستثمار أموالها في اليابان بسبب سعر الفائدة الشبه الموجود أصلا. بالتالي الشركات اليابانية العاملة في اليابان لم يكن لديها حلول كثيرة لاستثمار أموالها بسبب تلك الفوائد الصفرية ووضع الأموال في البنوك يعني تدني قيمتها، وبالتالي كانت الشركات اليابانية تبحث في خارج اليابان عن منافذ ضريبية ومنافذ لوضع أموالها في تلك البنوك من أجل استثمارها في الخارج. كما أصبحت اليابان أكبر حائز أجنبي للديون الخزانة الأمريكية متجاوزة الصين، لأن تلك الديون لو اشترتها دولة أخرى ونسبة الفائدة مرتفعة فيها فهذا سيجعل قيمة الديون ترتفع أكثر، وهذا ليس في مصلحة الدولة المدينة، لأنه مثلا لو أمريكا عليها ديون لليابان بقيمة $100 مليار فإن أمريكا ستسدد $100 مليار أو حتى أقل في حال اقترضتها اليابان. ولو كانت تركيا هي من اشترت ديون أمريكا فأمريكا مطالبة بتسديد $130 مليار لأن سعر الفائدة في تركيا تقريبا 30%. لهذا اليابان تعتبر مكانا مناسبا لعدم تضخم قيمة الديون، وهي أفضل مكان في العالم بهذه النسبة.
ولكن فجأة ودون سابق إنذار في عام 2022 كل ذلك تغير، حيث وصلت اليابان أخيرا إلى هدف التضخم البالغ 2%، وكان هذا الارتفاع مرتبطا أولا بارتفاع تكاليف الطاقة بسبب حرب أوكرانيا، وثانيا وصل بنك اليابان سياسته النقدية المتساهلة لتحفيز الاقتصاد، ووصل طباعة الين لدرجة أن الين انخفض، إلا أن البنوك المركزية الأخرى رفعت أسعار الفائدة من أجل مكافحة التضخم. وفي نهاية المطاف كانت القوى الخارجية هي التي دفعت اليابان نحو إنهاء تجربتها. وللأمانة هذا النوع من التضخم ليس ما أرادته اليابان، لأنه لم يأتي من إنفاق المستهلكين والرفع في الأجور، فلقد ظلت هذه المؤشرات منخفضة حتى مع وصول التضخم إلى 4.3% في يناير 2023، وهو الأسرع منذ عقود، لكنه لا يزال يتسبب في إضعاف الين الياباني، مما أدى إلى زيادة الأرباح في شركات مثل سوني وتويوتا التي تبيع المنتجات في الخارج، والتي جلبت أخيرا بعض علامات التغيير، لأن انخفاض العملة يعني البيع بسعر أرخص خارج البلاد. فمثلا الكاميرا اليابانية التي كانت تباع $1000 في أمريكا ستصبح تباع ب900 و950 دولار بسبب انخفاض عملة اليابان، وهذا ساهم في زيادة أرباح الشركات اليابانية وبيعها لأكثر منتجات، وبالتالي ساهم هذا في رفع الأجور للعمال، وهذا ساهم في حلحلة الاقتصاد نسبيا، وحصلت نقابة العمال اليابانية على أرقام قياسية وتعويضات مهمة، وهذه الزيادة في الأجور تعتبر الأضخم خلال 30 العام الماضية. وأخيرا في 19 مارس 2024 اتخذ بنك اليابان خطوة كبيرة، حيث أنهى بنك اليابان أسعار الفائدة السلبية بعد 17 عاما من آخر ارتفاع، وقام بنك اليابان برفع سعر الفائدة من سالب 0.1 إلى نطاق 0 إلى 0.1. قد لا يبدو هذا كثيرا، ولكنه يعيد اليابان إلى صف الاقتصادات الإيجابية للمستثمرين. كل هذه التغيرات تدفعنا إلى العديد من التوقعات، حيث سنرى في الأشهر القادمة أن الرهن العقاري سيصبح أكثر تكلفة للمرة الأولى منذ عقود، كما أن مدفوعات الفائدة على ديون الحكومة التي تزيد قيمتها عن 8 تريليون دولار ستزيد، والتي تمثل أصلا ضعف حجم اقتصاد البلاد تقريبا، وسترتفع قيمة الشركات اليابانية، وقد يؤدي ذلك أيضا إلى دفع الين إلى أعلى مستوياته، مما يعني أن رحلتك عزيزي المشاهد إلى اليابان قد تصبح أكثر تكلفة، وستتأثر الصادرات اليابانية أيضا على الجانب الآخر، لأنها ستصبح أغلى، كما يمكن أن يجعل الاستثمار في اليابان أكثر ربحية، بالإضافة إلى جعل أسعار الوقود أرخص، لأن العملة اليابانية سترتفع قيمتها. بالتالي لو كنت تشتري لتر بنزين ب1000 ين تشتري ذلك اللتر بأقل من 800 ين، وكذلك هذا سيؤثر على المواد الغذائية التي ستنخفض، وهذا جيد لحياة المستهلكين اليابانيين، ولكن هذا سيجعل مصاريف السياح الذاهبين لليابان أكثر تكلفة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء وجمعة على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت مكة. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلس.